السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعنا لكم مقطع جديد يا اخوان. المقطع هذا راح يفيدكم كلش شباب. بالبث طلبوا مني برنامج مال لعبات مال طوبة. حلو، يقولوا شلون يشوف اللعبات مال طوبة. اكو بيهم يتابعون على شو اسمه، على الموقع، لو على اليوتيوب لو على الفيسبوك، فيصير عندهم تقطيع وعندهم lag بالبث مال اللعبة. تمام، اعطيكم برنامج تعاينون عليه لعبات مال طوبة، مال beIN Sport، كل القنوات، بث المباشر مال الالعاب. تمام، هذا ترى هسه انا قاعد اشرح لكم بالحاسبة، تمام، بس منزل محاكي حاله حال التليفون. تمام، اعطيكم برنامج والكود تحملون، تدخل على السوق بلاي. تمام، اسمه دراما لايف. تمام، تدخل، شوفه هذا الازرق، تعطيه تحميل، خلينا نحمله. تمام، بس بسرعة ما يطول. انا نزلته، تمام، وضبطت الامور وحذفته، بس شنو، اعيد لكم الشرح لكم. انا عندي بالتليفون شغال، بس خليه يتثبت ثواني. حلو، فتح. تمام، دوس عليه open. اول شي هاي توافق على الشروط، دوس هذا السهم، okay، يقول لك رابط الملف. تمام، لازم تخلي الكود راح احط اياه بالوصف لو احط لكم بنص الشاشة. تمام، تدخل تحط الكود FGCODE، okay، وهاي النقطة ORG وشخطة 232425. okay، مثل ما جاي تشوفون، دوسون على السهم. okay، فتح عندك كل القنوات، هذا الكود ماله. هسه مثل عندك مثلا beIN Sport 1. تمام، شو انا اسد الصوت حتى ما يصير حقوق. تمام، full هاي beIN Sport. تمام، ايش عندك بعد؟ هاي MBC 2 مثلا، شوف كبر الشاشة، تشتغل عندك بث مباشر. تمام، باش عندك كل القنوات الموجودة مال اللعبات، مال افلام، مال كل شي، حتى شاهد. هاي beIN Sport 2. تمام، شوف شرحت لكم وفهمتوا، والكود موجود تلقونه قلت لكم بالوصف، لو راح اخليكم اياه بالشاشة. تمام، واتمنى استمتعتوا بالفيديو واستفاديتوا من يمه. تمام، ونشوفكم على خير ان شاء الله بمقطع ثاني، ولا تنسون اللايك والاشتراك. ربي يسعدكم، مع السلامة.